أعزائي مشاهدي أفلام مصرية في كل مكان، أهلا بكم ولقائنا المتجدد دايما من خلال سيدتي. النهارده معانا فقرات مختلفة ومتنوعة أكيد جميلة كمان هتستفيدوا منها. معانا دكتور ثريا حامد، دكتورة بكلية التربية الفنية جامعة الزمالك، هتكلمنا أكيد عن معرضها جامعة حلوان. هتكلمنا عن معرضها وهو معرض نقطة تحول. عايزين نعرف بقى الاسم حلو قوي. في كمان معانا فقرات مختلفة على فكرة، معانا دائما وابدا الشيف اشرف الهليتي النهارده عامل لنا مناقيش وفطائر بالجبنه وبالاعتقد كمان يعني كذا حاجه كده، اعتقد ممكن يبقى زعتر، هو ما قاليش بس هو عاملها لي مفاجاه. مناقيش لبنانيه عموما بتبقى محبوبه جدا وخفيفه. وكمان معانا الاستاذه بسنت صلاح مع فقره المصنوعات اليدويه كالعاده، وكل سبت مصنوعات يدويه بيبقى معانا مواهب وكمان ناس دارسين الفنون الجميله بيطبقوا كل ده من خلال اعمالهم الجميله اللي احنا بنشوفها على الشاشه. نبدا مع دكتور ثريا حامد، بس بعد الفاصل نبدا حوارنا عن نقطه التحول، نشوف نقطه التحول بعد الرجوع من هذا الفاصل. نشوف مع بعض. اهلا بكم مره ثانيه اعزائي المشاهدين، رجعنا لكم على الهواء مباشره. نبدا طبعا الحلقات او حلقه برنامجنا من سيدتي النهارده مع دكتور ثريا حامد، دكتوره بكليه التربيه الفنيه جامعه حلوان. هتكلمنا عن معرضها الاخير اللي قدمت معرض باسم نقطه تحول، وهي زي ما كلمتني قالت ان كل بني ادم بيبقى شريط حياته قدامه كده، لكن في نقطه تحول اعتقد بتبقى نقطه تحول قويه في حياه الانسان بتغيره اما للاحسن او للاوحش، وغالبا بتبقى للاحسن. بنتكلم معاها بالتفصيل في هذا الموضوع. اهلا بك دكتور. اهلا بيكي. اهلا حضرتك. طبعا شرفتيني المره الثانيه معايا، فاهلا بك مره ثانيه. عايزين نعرف الاول الاسم حلو قوي، فعايزه اعرف نقطه التحول، من اختار الاسم وليه اخترتيه لو انت اللي اخترتيه يعني؟ طبعا انا اللي بختاره لان انا اللي بشتغل المعرض، وفي نفس الوقت لازم بيكون بيعبر عن. ما سالتيش حد مثلا جوزك قرايبك؟ لا، هي الحاجات دي بتبقى نابعه من الفكره بتاعت المعرض، فلازم يكون الاسم معبر عن فكرته. يعني ما ينفعش ان انا اعمل حاجه وبعدين اقوم مسميها اسم هو جميل بس مش متسق مع المعرض، فلازم يكون هو الحاله بتاعت المعرض كلها بيعبر عنها الاسم. دايما بيقولوا الفنان بيعبر عن نفسه اكتر، يعني بيعبر طبعا عن الشعب، عن الانسان، عن الاحداث، عن الاحداث الجاريه، لكن برضه بيبقى فيه تاتش كده او لمسه ان هو بيعبر عن حياته الشخصيه. هل في المعرض ده حضرتك عبرتي عن حياتك الشخصيه في نقطه التحول بالتحديد اللي انت بتقولي بتغير البني ادم للاحسن وربما للاوحش، لكن انت مصره ان هي تبقى للاحسن؟ كل انسان بيمر في حياته ممكن مواقف او افكار بتجيله مثلا نتيجه قرايات او مداركه بتوسع او بتتطرق لحاجات كتيره، فالاحداث اللي بتحصل او الظروف اللي بتتغير او المواقف اللي بيتاملها وبتوقف عنده بتكون مؤثره في حياته. ممكن هي دي اللي انا بقصدها بنقطه التحول، هي دي بتبقى نقطه التحول. هي ممكن غالبا يعني بتبقى بدايه جديده لحياه الناس، يعني ممكن الواحد يفضل بيعمل حاجات بنفس الطريقه وبنفس التقنيات وبنفس الطريقه اللي بيشتغل بيها مثلا طول عمره، وبعدين يتفاجئ مره ان هو مثلا قرا موضوع جديد او ابتدى مثلا يتطرق لمعلومات جديده ما كانش يعرفها، غيرت في تفكيره فابتدى يغير طريقه شغله، بقت نقطه تحول بالنسبه له. كان بيجرب في حاجات وبعدين نتيجه التجريب ده اكتشف حاجات زي في الفن مثلا، بنجرب في اساليب التشكيل والحاجات زي كده. ممكن انا وانا بشتغل بلاقي مدخل ما كنتش، يعني التجريب بيديني سكك او بيفتح لي عوالم جديده انا ممكن اكون ما اعرفهاش قبل كده، بس نتيجه التجريب بتظهر لي وممكن انا بلاقي نفسي هو ده اللي انا كنت عايزاه، فابتدي اشتغل اكمل عليها. طيب هل ممكن السن بيبقى بيلعب دور في نقطه التحول يا دكتور؟ يعني سن مثلا الثلاثينات او اربعينات ممكن الشخص يتغير من في سن الاربعينات مثلا، او ما بيقولوا زي ما بيقولوا منتصف العمر بيتغير اما للاسوء او للاحسن برضه من وجهه نظر حضرتك؟ هي السن في كل الاحوال بيأثر على كل الناس بصفه عامه. الفنان يعني ثقافته هي اللي بتتغير، خبرته بتتغير، فبيحصل نضوج اكتر. فده بيأثر عليه في الفن، بتحسي حضرتك ان ابتدت شخصيه تتبلور.
يعني المبتدئ بيبقى بيجرب شويه حاجات وبعدين بعد كده بيتغير، وده طبيعي. وبعدين بعد كده بيبتدي يلاقي نفسه في حاجه محدده. بس في كل الوقت بيبقى هو في ذاتيه، يعني انا بشتغل من وانا طالبه لحد دلوقتي، بس في كل المراحل هي اتغيرت صحيح، بس في حاجه خط كده انا ماشي فيه، لان انا بحب اعبر عن نفسي. يعني مش بحب اخد مثلا فن معين وابتدي اخد المدرسه وامشي بحذافيرها او على نفس النهج على طول. وهو ده اللي انا اقصده، نقطه التحول، ان انا اكسر القيود بتاعه الدراسه. عارفه حضرتك اللي بيشتغل في المجال الاكاديمي وبيقعد يقرا وبعدين بيدرس حاجات هي فبتبتدي مثلا الخبره لما بتتكرر بيبقى فيه ملل وركود، فيبتدي يعمل جمود كده. فانا كنت عايزه لا ما اتحطش في القالب بتاع اللي هو ان انا اعمل زي ما كنت بشتغل بنفس الطريقه بنفس التقنيه بنفس الالوان. فحاولت في المعرض ده ابتدي من جديد، يعني على فترات كده لازم نعمل ده حتى في حياتنا العاديه. اكيد بيبقى في تغيير احسن، يعني بيبقى في تغيير من كل فتره لفتره علشان الملل فعلا، وبالذات اليومين دول الملل قاتل. نشوف مع بعض الصور اللي هنشوفها دلوقتي على الشاشه. تكلمني بقى عن الصور دي. ده المعرض الاخير مبدئيا، معرض نقطه تحول. ده المعرض الاخير كان في كليه التربيه الفنيه بالزمالك. فاللوحه دي بتعبر عن الصراع بين القديم والجديد، الصراع ما بين الافكار اللي احنا متعودين عليها والمألوفه، وبين الافكار الجديده. لما حضرتك بتبقي عايزه تعملي مثلا حاجه جديده وعمرك ما عملتيه قبل كده، بيبقى في شويه طب ابتدي اجرب، طب لا، طب تردد وخوف وصراع بقى بين ان انت طب الناس هتقولي انت غيرتي طريقتك او اسلوبك او مش عارفه ايه. ففي مرحله كده بيبقى انا بقى بعبر عنها بشكل تشكيلي، يعني فن تشكيلي واشكال والوان، فبيبتدي يظهر ده من خلال اللون. مثلا اختيار اللون الازرق مع اللون الاورنج، اللون المكمل هو متكامل ومتضاد معاه في نفس الوقت. الملامس ما بين الخشن والناعم، ممكن ما بين الالوان السخنه والبارده. زي الصوره دي قوه الحدث المؤثر، اللي هو مش فاكره ما بقول لك يبقى عامل زي الدوائر، يعني حاجه نقطه وبعدين عارفه حضرتك لما تبقى حاجه ترميها في ميه راكده كده وتعمل بعد كده دوائر بتعمل توتر في السطح، وفي نفس الوقت بتعمل يعني تاثير في كل المحيط اللي حواليها. فانا عبرت عن ده بقى بالالوان وبالاشكال المدوره المتتاليه اللي ورا بعض والدوائر دي والاشعاع اللي بيطلع على اي حاجه بتقابلها فبتغير لونها. طيب معانا صوره ثانيه. طيب الناس بتفهم العاديه لما بتخش المعرض بتفهم اللي حضرتك بتتكلمي عليه. انا شفت الصور حقيقي ما فهمتش، فانا مش دارسه فنون جميله. فهل حضرتك بتبقي واقفه مع الشخص العادي اللي بيحب الالوان؟ عموما انا بحب الالوان دي بس مش فاهمه حضرتك بس حابه الالوان، يعني ارتحتي لما شفتيها؟ حابه الالوان رائعه. تذوقتيها، يبقى انت في الحاله دي انت تذوقتي العمل الفني بس انت ما فهمتيهوش لان مش فاهمه حضرتك. عارفه حضرتك زي ما تقولي ايه، انت بتحبي اغنيه او بتحبي الموسيقى بس مش بالضروره تكوني بتحللي الموسيقى. يعني انا ممكن اكون بتفرج مثلا على عمر الشريف بحرف اللي هو غواص في بحر النغم. لما انا شفت متخصص بيشرح لي بقى اللي يختار النغمه دي وبيعبر عن ايه والايقاع ده يعني بيستخدمه. يعني انا ممكن لو انا جايه زائره في المعرض اخد الصوره الالوان الجميله لكن ما يبقاش فاهمه على الاقل احساسك بيبقى مليان، بتحسي كده روحك رايحه الناحيه دي، انت لقيتي فيها استحسان تذوقتيها. هل حضرتك موجوده في المعرض وحد بيسالك بتشرحي له؟ كل اي حد بيدخل بيبقى عايز ان هو يستوضح دي معناها ايه بقوله. بس انا مش بحكم على العمل الفني ان هو يعني ناجح او لا من خلال ان هو واضح مباشره ولا جميل. وانت حضرتك ممكن تكوني مثلا بتحبي الورده بس مش عارفه تحبيها ليه. هي عموما كمان معانا الوان برضو حلوه، اورنج، اصفر. حضرتك بتحبي الالوان الناريه؟ يعني هي بتبقى بالنسبه لي جزء من الباليته بتاعتي، لازم ما بقدرش استغنى عنها. يعني كلميني عن الصوره دي يا دكتور. هي اللوحه دي بتعبر عن عارفه حضرتك الافكار لما تبتدي تنصهر وتبقى في المخ كده كلها داخله في بعض، بتبتدي عايزه تخرج لحاجه واحده بس بتبقى في عمليه قبل مش في الابداع كده حاجه اسمها مرحله الكمون، ان الفكره بتكمن في المخ شويه وبعد كده بتطلع يجي لك فجاه كده الحل بتاع المشكله مثلا بتفكري فيها. دي مرحله الاشراق بقى اللي هو يوم ما بتدور بقى دي المرحله دي. يمكن انا دراستي برضه في علم النفس والتنميه البشريه ادتني
يعني فرصه ان انا اتعمق في زي ادخل اغوار النفس البشريه كده. فابتدي مثلا ايه اتامل حاجات ممكن لحظات بتمر على الانسان العادي بس الفنان بيرصدها يعني. هي دي لحظه الاشراق بقى الفكره وضحت وصلنا للحل. اللي هو خلاص انت دلوقتي شفتيه واكتمل خلاص. انت عشان كده الوان بقت هاديه ومبقاش فيها الوان ناريه، وفي حته كمان اعتقد مضيئه كده بالامل او فيها نوع من الاشراق او اللي هو يعني بدايه ان انت خلاص لقيتي بقى البدايه الصح وهتبتدي تكملي بقى الشغل. طيب معانا صوره ثانيه نعمل الوان جميله. عايزه اسال حضرتك للمشاهد اللي ما يعرفش الفرق بين الفن التجريبي والتشكيلي. الفن التشكيلي ده يعني كل الفنون اللي هي مثلا زي الخزف، النحت، التصوير، الرسم، الحاجات اللي بالتشكيل كلها، الحاجات اليدويه او الهاند ميد واللي بنقول عليها مثلا ممكن تبقى في شكل معلقه، ده يندرج تحت فن تشكيلي. انما الفن التجريدي ده اسلوب زي اتجاه في الفن. التصوير مثلا لو جينا شفنا الاشكال المجرده بيتعامل مع الشكل المجرد، يعني بيبسط ويلخص، بس ما هوش يعني ده اتجاه فني. يعني عارف حاجه بالظبط زي اللوحه اللي لما بتبقى فيها شكل تمثيلي برتقانه طبق فاكهه، ده اشكال تمثيليه واقعي. انما الفن التجريدي بيتعامل مع المضمون بتاع الشكل، الاساس بتاعه، يعني بياخد مش الشكل الخارجي، بياخد اللي بياخد زي بتقولي حاجه ايه روح الشكل او الاساس البنائي للشكل مثلا يعبر عنه المضمون ما وراء الشكل، فبيبحث في جمالياته المجرده. دي بقى مراحل اللي هي دي نقطه الانطلاق والتحرر. لما تبقي هي دي الدوائر اللي كنت بقول لحضرتك مثلا عليها. لما اشكال بتبقى انت عندك عايزه تعملي حاجه جديده، دي بتعبر عن فكره بقى الحريه والانطلاق. يعني انت وصلتي خلاص للفكره اللي انت عايزاها، بتبقى كل عشان كده فيها الوان قويه وجريئه ومساحاتها كبيره. طيب عايزين نتكلم برضو حضرتك، يعني المعرض ده بياخد منك قد ايه وقت؟ يعني كم لوحه مبدئيا كانت في المعرض؟ كان 21 لوحه. 21 لوحه خدوا منك وقت قد ايه؟ تقريبا 6 شهور او 7 شهور. 6 شهور. عايزين نتكلم برضو عن الخامات المستخدمه، رغم ان انا يعني مش بفهم بس اللي بيفهموا المشاهدين. استخدمت الوان ذات وسيط مائي ما بين بقى الصبغات والاكريلين والووتر كلر والجواش وكمان الوان الاكريليك. فكانت ميكس ميديا، انا عملت خلطه كده هي مش تقليديه شويه. هي دي برضو كانت ميزه ان انا بحاول ان انا اشتغل على طوال بالوان وسطها مائي. غالبا الناس بتستخدم الووتر كلر وتستخدم الالوان دي على ورق. انا حاولت اوصل لنتيجه بحيث ان انا اعمل وسائط معينه واتدخل في سطح اللوحه بحيث ان هو يقبل ان هو يشتغل على توال وعلى قماش وكده. من خلال محاضراتك في التنميه البشريه في مجال التنميه البشريه دكتور، هل بتستخدمي اللوحات دي كتعبير انك تعبري بيه عن وجهه نظرك للدارسين او للمستمعين ليكي في هي ممكن تساعدني، الفن بيساعدني في ان انا ممكن اعمل مثلا باوربوينت بس يكون شكله معبر والوانه بسيطه ومرتبطه بالموضوع. طبعا ما بحطش الالوان اللي هي ممكن تلفت نظر. لو في كتابه مثلا دي بتبقى جماليات الصوره بقى براعيها، فيبقى الكتابه مريحه والحجم الاشكال والالوان متناسب مع بعضه. بتساعدني في تجهيز بس، انما يعني ما بقدرش اشرح عليه. طيب نتكلم عن الفن التجريدي والتشكيلي. حضرتك بتميلي اكتر للفن التجريدي، واعتقد ان هو يعني زي ما شايفاه كده هو فيه غموض شويه، فهل ده من شخصيتك انك شخصيه غامضه علشان كده بتميلي للتجريديه؟ انت شايفاني كده؟ لا انا بقول لك رغم ان انا مش شايفاكي كده. لا بالعكس. يعني حتى لما اي حد بيجي المعرض بشرح له لوحه يعني ما بيبقاش في حاجه غامضه ولا حاجه، بس هو انا بحب يمكن اقرا اتعمق في اشكال مش ما ياخدش الشكل الظاهري. يعني دايما حتى في علم النفس والقرايات بتاعتي في مجال التنميه البشريه قالت ما وراء الكلمات او ما وراء المعنى. يعني انت توصلي للجوهر. يعني ممكن حد مثلا يحكي لك حاجه عمال يشتكي من حاجه وهو في عنده مشكله في حاجه ثانيه خالص، بس انت لما تجري تبصي للشكل الخارجي كده تفهمي حاجه. لما تتعمقي شويه بتلاقي الاصل بتاع المشكله هو ما يكونش باين من الكلام السياق العادي.
فالبحث في اصول الحاجات ده يمكن طبيعه. طيب عايزين نتكلم عن معرضك الجاي بقى، بدأتي تحضري له؟ ولو بدأتي تحضري له كم لوحة عملتيها وهيبقى اسمه ايه؟ هو انا ما حددتش الاسم بس انا عايزه اعمل، وحتى يعني يمكن قبل كده قلت انا عايزه اعمل معرض في ايطاليا وان شاء الله بجهز له. ايطاليا؟ اشمعنى بالتحديد ايطاليا؟ هي بلد فن وجمال ولهم برضه ارث ثقافي كبير ولهم باع في تاريخ الفن عامه، مشهورين بالجمال وقريبين لنا في حاجات كتير. وعايزه اعمل هناك يعني حابه انك تعملي. فبجهز له بس لسه ما خلصتش العدد اللي هو هيبقى ما شاء الله. محتوى ايه مثلا؟ تجريدي؟ الشكل من ناحيه الشكل هيبقى برضه تجريدي. يعني الاسلوب بتاعي تجريدي بس هيبقى المسمى بتاعه بقى لسه ما وصلتش كل الفنانين في الفتره الاخيره دي خصوصا بعد الثوره عملوا لوحات فنيه بتعبر عن الثوره او رسومات، لو فوتوغرافر عملوا برضو تصويرات عن احداث الثوره. هل اتجهتي للموضوع ده انك عملت في المعرض اللي فات؟ يعني كنت بشتغل واستلهمت منه حاجات ولوحات كانت فيها الالوان بقى القويه فيها الثوره بقى. يعني اللون اللي هو الاحمر الناري مع الاسودات مع شويه حزن بقى على شويه قلق على شويه تجريدي. برضه بالتجريدي الاسلوب هو بس الاشكال بتختلف والتعبير بيختلف. يعني حضرتك لما تعبري عن حالة ثورة غير لما بتعبري عن مثلا تأمل أو مثلا أنت بتبصي للمشكلة بتتعمقي بقى فيها والمراحل بتاعة التفكير بتاعتك. أنا بستلهم منها يعني مرحلة التفكير دي أنا بستلهم منها أعمال. يعني زي ما بقول لحضرتك مرحلة مثلا أن أنا بعدل الفكرة أو في صراع ما بين شكل وشكل أو حاجة بعبر عنها في لوحة. انما في الثوره طبعا حاجه ثانيه مختلفه. بتشوفي المصريين عموما بيتجهوا الى فن عموما التشكيلي او التجريدي؟ يعني معارضك بتبقى فيها الزائرين كتير مصريين ولا كلهم اجانب او من بلاد عربيه؟ المعارض اللي في الكليه كان فيها مصريين وعرب. المعارض اللي كانت بتتعمل مثلا زي في الاوبرا كان فيها اجانب وفيها مصريين وفيها عرب. وطبعا بتبقى فيها بقى ناس يمكن اكتر ومختلفين متنوعين. نسبة المصريين بتبقى يعني مرتفعة. بس اشوف بس تذوقهم هل لا في طبعا. وبعدين في ناس بتبقى عايزة يعني بطبيعة الحال ممكن تكون يمكن صدفة ان هي داخلة الاوبرا فعايزة تشوف المعارض اللي موجودة في المكان يعني يمكن يكون ده سبب مثلا. بس طبعا طبيعة المكان بتفرق. يعني يمكن في ناس ما تفتكرش ان في ممكن عرض في كلية. دكتور بتحسي الاقبال او انت حاسة ان معرضك حابة كده ان هو حاسة ان هو ناجح في دار الاوبرا المصرية ولا في الكلية؟ في الكلية متعة ان انا ببقى معايا مش بس اصدقائي واساتذتي والطلبة بتوعي بعدين بيحصل نقاش متخصصين بقى. فلما بيتكلموا بتستفيدي من النقد بتاعهم، بتستفيدي من وجهة نظر، بتعرفي ايه الاستحسان بتاع المتخصص. انما في الجمهور العادي بتشوفي بقى رأي الناس عامة وايه اللي ممكن يكون لفت نظرهم اكتر، ايه اللي ممكن يعني كل واحد فايدته. كل واحد فايدته. عموما بنتمنى لك ان شاء الله معرضك اللي في ايطاليا بقى ترجعي وتقولي لنا حصل ايه. خدي معاكي يعني براحتك. نشكر دكتور ثريا حامد الدكتوره بكليه التربيه الفنيه جامعه حلوان. شكرا ليكي جزيلا والوانك جميله قوي رغم ان انا فهمتها دلوقتي بس رائعه فعلا. يعني الحلقه جابت نتيجه. الحمد لله. انا بعد كده هشرح على فكره. كويس. ومع عندك ميرسي حضرتك يا دكتور وان شاء الله تبقي معانا مره ثانيه. اعزائي المشاهدين نشوف فاصل ونرجع لكم مره ثانيه مع اشرف الحلوتي.